আসসালামু আলাইকুম। আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী আনজালা আবদিহিল কিতাবা ওয়া লাম ইয়াজআল লাহু ইওয়াজা কায়্যিমান লা ইউনযিরা বাসান শাদীদাম মিন লাদুনহু ওয়াবাশশিরুল মুমিনিন আল্লাযীনা ইয়া'লামুনাস সালিহাতি আন্না লাহুম আজরুন হাসানা মাকিসিনা ফীহি আবাদা. Please everybody listen to it. Put your phone or headphone on the left ear. I will recite some Quran and it will give you a cure from so many diseases. Not every disease, but so many diseases you will get cured. Alhamdulillahillazi anzala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman la yunzira ba'san shadidan min ladunhu wa bashshiril mu'minin. وبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذي قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم لآبائهم كبرت كلمات تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إن جعلنا ما على الأرض زينة الله لنبلوهم أيهم أحسن عملا إن لجائلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم من آياتنا عذابا إذا والفتيات إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا والصافات صفا فالزاجرات جزرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب ظهورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثقيب فاستفتهم أهم أشد أمن خلقنا إنا خلقناكم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذوا لا إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيه على الله شططا وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون فقال الحق وباطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا الصاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى يا هارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يفلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Okay, bye. See you next vlog.